السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، اليوم إن شاء الله نرحب بكم معنا بعدا في فيديو جديد. إن شاء الله هذا النهار غادي نحاولوا نديروا واحد المراجعة شاملة على درس لو برودوي سكالير. هنايا حاولت نخلي لكم بعض لي غولاسيون ولا لي بروبريتي اللي ضروريين كاينين في الدرس. الأولى غنبداو لو برودوي سكالير دو دو فيكتور soit U de coordonnées x et y et v de coordonnées x' et y'. Donc le produit scalaire de U et v c'est x plus x' et y plus y'. اللي كنضيفو الفصول مع الفصول والرتوب مع الرتوب. L'abscisse et l'ordonnée. Et la norme de U c'est x au carré plus y au carré et le racine carré elle est rond. Le بغيت نحسب le cosinus de U et V. Le cosinus ديال الزاوية اللي محصورة ما بين U و V. Donc c'est le produit scalaire de U et V sur le produit de ces normes. نضربو يعني إلا كنديرو le produit scalaire مقسوم على المنظم ديال الجزء ديال المنظم ديالهم بجوج. Le sinus aussi. إلا بغيت نحسب لو سينوس اللي كاين بين واحد الزاوية اللي كتجمع جوج لي فيكتور، دونك سي لو ديتيرمينون دو U et V. كنظن كلشي كيعرف يحسب ديتيرمينون اي مقسوم على لو برودوي دو سي نورم. L'équation cartésienne d'une droite D à partir d'un point donné، يعني واحد لو بوين كتنتمي للمستقيم D et un vecteur de coordonnées AB. لا نورمال هي لا نورمال على هي يعني العموديه على المستقيم دي. ممكن نكتبوا ليكواسيون ديالها على هذا الشكل. لا ديستانس دان بوين ا اون دروات، يعني المسافه ما بين واحد النقطه وما بين المستقيم ضروري كتكون هي الاسقاط العمودي. مثلا المسافه ما بين واحد النقطه ام وواحد لا دروات دي هي الاسقاط العمودي عليه، يعني هذه المسافه مثلا هي هذه المسافه ام اش. دونك اذا كانت عندي واحد لا دروات دي اللي ليكواسيون ديالها هي اكس بلس بي واي بلس سي اي واحد لو بوين ام 0 هما لي كوردوني ديالها اكس 0 و واي 0. لا ديستانس ما بين ام 0 و دي نحاول نعقل غير على هذه العلاقه. دونك كندير ا فوا اكس 0 بلس بي فوا واي 0 بلس سي لا فالور ابسولو ديال هذا الشيء، وكنقسم على لو راسين كاري دو A au carré plus B au carré. La position de deux droites. كيفاش ندير نعرف مثلا بان دو droites ils sont perpendiculaires؟ الا كان عندي واحد المستقيم دي عمودي على المستقيم دي بريم، دونك le vecteur normal a D et le vecteur normal a D prime تا هما غادي يكونوا متعامدين. يعني دونك U هي غتكون عموديه على U بريم. وممكن هنا نحسب مثلا غير الديتيرمينون ديالهم، او لا ممكن حتى الا كان عندي ديجا لي زيكواسيون كارتيزيان ديال دي و دي بريم، هاد ا راكم عارفين، او لا حتى ا و بي ديجا راهما لي كوردوني ديال لي فيكتور نورمال سور لي فيكتور نورمال سور دي و دي بريم. دونك ا fois A' plus B fois B' كتساوي صفر. A و B هما لي كوردوني ديال U و A' B' هما لي كوردوني ديال U'. باش يكونوا عاود عندي واحد لي دو دروات باش نعرفوهم بانهم متوازيين، دو دروات سون باراليل، خاص ضروري لو فيكتور نورمال A D et le vecteur normal A' يكونوا كولينيير. الا كانوا تا المتجهتين العموديتين على دوك المستقيمين حتى هما مستقيميان، دونك راه حتى المستقيمين تيكونوا متعامدين. او الا كان عندي واحد المستقيم دي متوازيين باش نعرفوا بانه كيوازي المستقيم دي بريم، دونك الا كان عندي U هي المتجهه العموديه على دي وعندك واحد U بريم بحال هكا متجهه عموديه على U بريم، راه غادي يكونوا مستقيميتين
كولينيير دونك دي اي باراليل افيك دي بريم. الا كانوا حتى هما متعامدين دونك راه دي اي دي بريم سون بيربونديكولار حتى هما. دونك انا حاولت نجيب لكم يعني بعض العلاقات اللي غادي تنفعكم باش تخدموا بهم التمارين وتخدموا لي زيكزارسيس نتاعكم. ان شاء الله غنبداو دابا بالاكزارسيس اللي عندنا هنا. Donc, le premier exercice, dans le plan P est rapporté à un repère orthonormé et direct R, OIJ, le repère, considérant les points A des coordonnées 1 et moins 1, le point B A pour coordonnées 4 et moins 1, et le point C, ses coordonnées c'est moins 2 et 2. Premièrement, calculer AB scalaire AC et le déterminant de AB scalaire AC. Donc, premièrement, on نحسبوا AB scalaire AC. أنا حطيت لكم هنا قدامكم حتى العلاقات باش حاولوا من الاول يعني حاولوا قبل ما تشوفوا الحل اللي غادي ندير لكم حاولوا تشوفوا ها هو العلاقات قدامكم، ديروا بوز وقفوا لا فيديو وحاولوا تخدموا بعدا وعاد قارنوا مع هادشي اللي غادي ندير. انا غير كنحاول يعني نفهمكم اكثر ولا نعطيكم واحد الطريقه باش تفهموا باش تقدروا تخدموا لي زيكزارسيس، مي حاولوا توقفوا لا فيديو وحاولوا تخدموا قبل ما تشوفوا الحل. دونك ابي سكالير اسي عندي العلاقه الاولى. اول حاجه غادي نحسب هنا بدا نديرو يعني كالكولون ابي سكالير اسي. اول حاجه غادي نمشيو نحسبوا ا بي لو فيكتور ا بي شنو هما لي كوردوني ديالها. عندي ا هي 1 ناقص 1 و بي هي 4 مع ناقص 1 دونك سي 4 moins 1 et moins 1 moins 1 c'est moins 1 plus 1. Donc AB غادي نلقاو هنايا 3 وهنا 0. نحسبوا AC غادينا ناقص moins 2 moins 2 moins 1 et 2 moins 1 c'est plus 1. Donc AC عطاتني ناقص 3 و 3. دونك دابا غنمشيو نحسبوا AB سكالير AC. AB سكالير AC دونك كنضربوا الافصل في الافصل والارتو في الارتو. X غنضربوا 3 في ناقص 3 بلس 0 فوا 3 غادي نلقاو هنايا موان 9. دونك سي AB سكالير AC. Déterminant d'abord, c'est le déterminant de AB scalaire AC. Le déterminant, on dit AB, quand les coordonnées de 3 et 0, les coordonnées de AC, moins 3 et 3, donc on dit 3 fois 3, moins 0 fois moins 3. 3 fois 3, il y a 9. 0 fois moins 3 donc déterminant de AB scalaire AC égale à 9. Deuxièmement, on déduire une mesure de l'angle ABAC. Donc, deuxièmement, باش نلقاو حنا لا ميزور نتاع l'angle AB AC باش نلقى القياس ديال الزاويه خصني نكون عارف بعدا الكوسينوس والسينوس نتاعها. دونك غادي ندوزو لهاد العلاقات هادو باش نحسبوا لو كوسينوس اي لو سينوس. غادي نحتاجو عندنا المنظم ديال ا بي مع المنظم نتاع ا سي. المهم نحطو بعدا العلاقه كالكولون
la mesure de l'angle AB AC. غنمشيو نبداو نحسبو الكوسينوس نتاع هاد الزاويه اللي كاينه AB، الزاويه AB AC. لو كوسينوس هي عندي العلاقه هو AB سكالير AC على المنظم ديال AB المنظم ديال AC. ممكن نكتبو هكا او ممكن نخلي العلامه ديال الزاويه وندير هذاك الرمز ديال لا اولا بحال هكا ماشي مشكل. غنمشي هنا نحسب بعدا AB شحال هي. عندي هي الغاسين كاري ديال هاي 3 او كاري بلس 0 او كاري. دونك غادي نلقاو هنايا ممكن نحسبوها ديريكتومون ماشي مشكل باش نقصوا علينا باش نقصوا بزاف. AB سكالير AC ديجا حسبناه هو موان 9. وهنا غادي نلقى راسين كاري ديال 3 au carré plus 0 au carré fois racine carré AC عندي هنايا moins 3 au carré plus 3 au carré. Donc c'est moins 9. 3 au carré هي تعطينا هنايا غنلقاو هنايا racine 9 c'est 3 fois moins 3 au carré هنا غادي نلقاو 9 plus 3 au carré حتى هي 9. 9 plus 9 غادي نلقاو 9 plus 9 c'est 18. Donc c'est racine carré c'est moins 3 au carré plus racine 18. Donc غادي نلقى moins 9 sur 3 fois 18 هي 9 fois 2. دونك غادي نلقاو هنا من بعد تبسيط غاسين 9 غادي تولي لنا غاسين 3 وكاري نخرجها برا تعطيكم هنايا 9. دونك كوسينوس بالنسبه للبلاصه فين نكتب داكشي علاش بحال هكا بي اس سي غادي تساوي لنا ناقص 9 على قلنا هاد تجي المربع 9 خرجوها برا تولي 3. 3 في 3 هي 9 بقات 9 هنايا وهنا غادي نلقى جذر 2 تبقى. دونك نختزلو 9 مع 9 ناقص 1 على جذر 2 ناقص 1 على جذر 2 هي ناقص جذر 2 على 2. نكمل هنايا الفوق نحاول نحتفظ هنا بالمعلومات الاساسيه اللي غتنفعني. لقينا بان AB قلنا هي 3 و0 اي AC ناقص 3. et le cosinus دابا حسبت لو كوسينوس نتاع AB AC لقيناه هو ناقص جذر 2 على جذر 2 ناقص جذر 2 على جذر 2. غادي نحسبو دابا سينوس نتاع AB AC هاد الزاويه غتعطيني السينوس ها هو عندي هو الديتيرمينون ديال يو في على لا نورم. الديتيرمينون حسبناها دابا لقيناها هي 9. دونك ممكن نكتبو بعدا ديتيرمينون نتاع AB سكالير AC sur AB fois AC. دونك الديتيرمينون حسبناه لقينا 9 ودابا كنا كنحسبوا هذا المنظوم حنا لقينا نفس العدد يعني غتلقاو عاوتاني نفس الشيء. غتلقاو غاسين 3 او كاري بلس 0 او كاري فوا غاسين ديال موان 3 او كاري فوا 3 او كاري نفس الرقم اللي غادي نلقاو 9 على هنا قلنا عطاتنا 3 عطات لي هنايا 3 وهنايا عطاتنا جذر مربع 18 9 في 2 خرجنا ولا 3. دونك 9 جذر مربع 2 غادي نلقاو 1 على جذر مربع 2. دونك سي راسين 2 sur
سور 2. دابا شنو هي الزاويه؟ نحاول نذكركم هنا بالدائره المثلثيه. الزاويه اللي عندها لو كوسينوس عندها نيجاتيف بعدا، هو لو كوسينوس هنا راسين 2 سور 2 لو كوسينوس، وعندها السينوس هنا، يعني غادي تجي هنا في الوسط تقريبا، هنا نيش لو كوسينوس عندها هنا والسينوس عندها هنا. لو كوسينوس عندها سالب باقي جذر جوج على جوج، والسينوس عندها موجب جذر جوج على جوج. هنايا عندي الزاويه اللي تيكون عندها بجوج بهم موجبين، بجوج بهم تيكونوا موجبين، هي بي على 4. هنا بي على 4، هنا جوج بي على 4، هذا تكون 3 بي على 4. هذه هي الزاويه اللي عندها هذا الكوسينوس والسينوس. دونك لونغل لا ميزور نتاع لونغل ا بي ا سي هي 3 بي سور 4. Seul l'autre, calculer la surface de triangle ABC. Troisièmement, la surface de triangle ABC. Donc la surface حنا عندكم علاقه تاع لا سيرفاس نسيت ما كتبتهاش تما، مي ماشي مشكل غادي نكتبها لكم دابا. لا سيرفاس دان تريونغل نقدر نحسبها حتى هي انطلاقا من ديتيرمينون ولا من السينوس. دونك هي 1 على 2 ديتيرمينون فوا ديتيرمينون نتاع لونغل، هاد درتوها بعلاقه في الدرس ا بي ا سي. دونك غتعطيني 1 على 2 ديتيرمينون ديجا حسبناه، ديتيرمينون ديجا راه عندي، ديتيرمينون ديال ا بي ا سي حسبناه قبيله هو 9. دونك سي 9 sur 2 c'est 4,5 cm au carré. Quatrièmement, déterminer une équation cartésienne de la hauteur de triangle ABC passant par A. السؤال الآخر، إلا كان عندي مثلث، هو عندي واحد المثلث ABC مثلا هكا، مثلث ABC. دابا بغيت نشوف انا ليكواسيون كارتيزيان دو لا هوتور. لا هوتور يعني الارتفاع ديالو، الارتفاع ديالو تيجي دائما معروفه ان الارتفاع تيجي عمودي. باش ما نطيحوش في الحالات الخاصه ممكن مثلا ندير هكا، واش عندنا شي حاله خاصه. الارتفاع ديالو تيكون دائما عمودي، يعني بغيت هاد الارتفاع هذا لا hauteur de triangle ABC passant par A، يعني اللي كيدوز لي من A. مثلا حنا نسميوه باش مابقاوش نخطئو بزاف، نسميوه مثلا دلتا، وغادي نحاولو نحسبو. هنا كنلاحظو بان هاد لا دغوات ا بي اولا لا دغوات دلتا، سمحوا لي دغوات دلتا راه عمودي على بي سي. دونك لو فيكتور نورمال ا دلتا هي بي سي، صافي باينه. لو فيكتور نورمال ا دلتا غتكون هي بي سي. دونك رقم 4، لا hauteur delta passant par A est perpendiculaire à BC، وعمودي على المستقيم كاع BC. Alors le vecteur BC est le vecteur normal à delta. صافي، ونطبقوا هذه العلاقه اللي قلنا باش نحسبوا حنا ليكواسيون كارتيزيان. بعدا غنحسبوا الاحداثيات نتاع المتجهه بي سي. عندي بي سي دونك سي -2
moins 2, moins 4, et moins 2, moins 4, et 2, moins 1, donc c'est 2 plus 1. Donc BC, moins 2, moins 4, c'est moins 6, et 3. هادو هما الإحداثيات ديالها. غنطبقو هاد العلاقة باش نحسبو نيشان ديريكتومون. ممكن كاين طرق أخرى، كاين بزاف الطرق، ماشي ضروري غير هادي. ممكن نديرو حتى الديتيرمينون ديالهم غادي يكون صفر. ديتيرمينون ديال بي سي مع واحد النقطة، مثلا ناخذ واحد النقطة ام كتنتمي لهذا المستقيم، دونك فيكتور ام مع بي سي ديتيرمينون غيكون صفر. نقدرو نكملو بديك الطريقة ماشي مشكل، أو نطبقو العلاقة ديريكتومون. دونك دلتا غادي يكون هو بي سي حنا عندنا اي سوا ام واحد لو بوين اللي عندها اكس ايغريك appartient à delta. Donc l'équation de delta غتكون هي على هذا الشكل. هنا كنحط ا، هادو راه هما الاحداثيات، هادي ا وهادي بي. دائما في الفيكتور نورمال هادي ا وهادي بي، يعني ا هي ناقص 6. هنا كنحط النقطة ام اكس ناقص اكس ا. اكس ا ها هي واحد، و يغريك ا هو ناقص واحد. غنعاود نكتبهم هنايا. ا حتى هي كتنتمي للمستقيم ديالها، لأنهم قالوا لنا راه يعني لاوتور اللي كتفوت من ا. دونك عندي هي واحد وناقص واحد، حتى هي كتنتمي لدلتا. هنا غندير ناقص اكس يعني ناقص واحد، و بي هي هادي هي 3 بلس 3 اكس موان زاد ثاني هنايا بلس 1 كتساوي 0. دونك ننشر هنايا ناقص 6 اكس زائد 6 زائد 3 اكس زائد 3 كتساوي 0. تعطينا ناقص 6 اكس زائد 3 يغريك هنا باردون يغريك 6 زائد 3 تعطيني زائد 9 تساوي 0. دونك هادي هي ليكواسيون ديال دلتا. هنايا ممكن ملي نشوفو واحد الرقم، كاين واحد الرقم مضاعف، ممكن انني نزيد نبسط المعادله كنقسم عليه. هنا مثلا 3 هي العدد، غنقسمو على ناقص 3 من الاحسن باش نربطو هذا بموجب. غنقسم كلشي على ناقص 3، ناقص 9 ناقص 3 تبقى لي هنايا 2 اكس. هنا تمشي تبقى لنا ناقص يغريك، هنا ناقص 3 تبقى لي ناقص 3 تساوي 0. باش نزيدو نبسطو غير المعادله، مي حتى هكا صحيحه، تقدروا تخليوها حتى هكا ماشي مشكل. Donc هذه هي l'équation de la hauteur delta qui passe par A. Cinquièmement, déterminer une équation cartésienne de la bisectrice de l'angle ABAC. La bisectrice بعدا شنو هي؟ La bisectrice هو المنصف، يعني المنصف ديال الزاوية ABAC. بغيت المعادلة نتاع المنصف ABAC. المنصف كيفاش غادي يكون؟ المنصف ديال هاد الزاويه ا بي اس سي حنا عارفين يعني هاد الزاويه ا بي اس سي المنصف هو اللي تيفرقها لي على جوج. يعني هاد الزاويه هادي كتكون مقسومه تقريبا على جوج، تقريبا كتجيكم هاد الزاويه كتساوي هادي كتكون كتساوي هاد الزاويه هادي هي لا بيسيكتريس. هنا تنلاحظوا بان اي نقطه ام، يعني منين كيفاش ممكن نبداو ندخلوا لهذا، كي نديروا يعني نبداو ندخلوا لهذا كما دخل باش نحل هذا السؤال. هنا بما ان هذا منصف، يعني هذه المسافه اي نقطه ام خديتيها من هنا كتلقى هنا المسافه الاسقاط العمودي اللي درتي هنا مع الاسقاط العمودي اللي غادي دير هنا تيكونوا متساويين. راني ما رسمش الشكل يعني مضبوط 100%، كتلقاها متساويين. كتلقى هذه المسافه يعني لا ديستونس دو تو لي بوين، اي نقطه كتنتمي هنا لا بيسيكتريس، لا ديستونس دو تو لي دون بوين ام من A C هي نفس لا ديستونس دو M à B. كتلقى نفس المسافة من M من عند A C ولا من M من عند A B، لأن لا بيسيكتري كتفرق ليك الزاوية على جوج الأجزاء متساويين. دونك أنا من هنا أول ما دخلني غادي نبدا. دونك أنا عندي لا ديستونس من A حتى A C كتساوي لا ديستونس من A حتى A B. حنا غادي نحسبو الأول لا ديستونس من M حتى A C باستعمال هاد العلاقة فين هي ونحاول عاوتاني نحسب لا ديستونس دو ام ا بي باستعمال نفس العلاقه،
وغنديرهم متساويين ونشوف شنو ممكن يعطيني. دونك غادي نبدا على هذا الشكل. رقم 5 l'équation cartésienne de مثلا نسميو دي باش منبقاوش ديما نكتبو غير لا بيسيكتريس de هاد الزاوية AB AC. هنا غادي نديرو يعني غتكون عندي سوا ناخدو بدا واحد النقطة سوا M des coordonnées x et y appartient à D كتنتمي للمستقيم D. دونك غتكون لا ديستونس de M à B كتساوي لا ديستونس دو M à AC. اول حاجه غادي نحتاجو لان هنا بلا استعملنا هذه العلاقه هذه يعني غادي نحتاج يعني خصني نبدا نكون عارفه ليكواسيون كارتيزيان ديال المستقيم مع الاحداثيات نتاع هذيك النقطه باش نقدر انا نطبق هذه العلاقه. دونك غادي نحتاجو ليكواسيون كارتيزيان ديال ا بي ونتاع ا سي. هنايا ما عنديش شي متجهه عموديه على ا بي ولا متجهه عموديه على ا سي كنعرفها. دونك غادي نخدمو بلو فيكتور ديريكتور بالمتجهه الموجهه. باش نفكركم بهذا السؤال العام اللي فات الا كان عندي واحد المستقيم دي وعندي واحد لو فيكتور ديريكتور ديالو اللي كتكون متوازيه معاه هذه الاساسيات ديالها تعقلوا عليهم مزيان باش نكتب الا بغيت نكتب نيشان الا بغيت نكتب ديريكتومون هذيك المعادله. دونك قلنا الا كان عندي واحد المستقيم دي وعندي واحد او هي لو فيكتور ديريكتور دو دي الا بغيت نكتب يعني ديريكتومون المعادله ديالو راه الاحداثيات نتاعي تيكونوا موان بي ا ماشي بحال لو فيكتور نورمال. لو فيكتور نورمال ا بي يعني هاد الاعداد اللي كيكونوا هنايا في المعادله ديالو هنا غتكون موان بي ا هنايا عقلوا عليها. دونك الاول عندي ا بي حسبت من قبيل الاحداثيات ديال ا بي وديال ا سي ديجا راهم كاينين عندنا ا بي الاحداثيات نتاعها هما 3 و0 اي ا سي لي كوردوني موان 3 و 3. دونك غادي نبداو المعادله ديال ا بي غادي تكون هي دونك ا بي هنا عندي موان بي وهنا عندي ا دونك غتكون 0 اكس هنا كاينه موان بي دونك موان بي هي 3 دونك بي سي موان 3 y بلس سي كتساوي 0. اي باش نحسبوا هاد السي كناخذوا واحد النقطه اللي كتنتمي ل بي اما ا اما بي. دونك عندي ا الاحداثيات ديالها هي 1 وناقص 1 كتنتمي ل بي وهنا كنحاول نعوض بها يعني هاد اكس و y راهم الاحداثيات نتاع جميع النقط اللي كينتميو لهذا المستقيم ا بي. دونك غادي نحاول نعوض 1 مع ناقص 1 هنايا غتجيكم 0 هنايا في 1 موان 3 فوا موان 1 بلس سي كتساوي 0. دونك هنا غادي نلقى موان 3 فوا دونك سي 3 بلس سي ايكال 0 دونك سي ايكال موان 3. دونك ا بي l'équation cartésienne ديال ا بي غتعطيني هنا مشات 0 موان 3 y موان 3 ايكال ا 0. ممكن نتخلص هاد موان 3 غادي نضرب نقسم يربع على ناقص 3 غتبقى لي y قسمت على ناقص 3 هنا وناقص 3 هنا ناقص 3 على ناقص 3 عطيني غير زائد 1 هنا عطيني 0. دونك ا بي هذه هي ليكواسيون نتاعو. ندوزو ليكواسيون ديال ا سي غنديرها غير هنا اولا نكمل ماشي مشكل ما عنديش البلاصه داكشي علاش نكمل هنا الا كان باين لكم نتاكد غير واش باين لكم ولا لا باين. دونك ا سي ندوزو هنايا ا سي ليكواسيون ديال ا سي نفس الشيء عندي ا سي هي ناقص 3 دونك هذا راه ناقص بي وهذه ا دونك تعطيني 3 اكس
هادي ناقص بي هي 3 دونك زائد 3 إيكغيك بلس سي كتساوي صفر. ونفس الشيء عندي عاوتاني أ كتنتمي للمستقيم أ سي وغنعوض بها. غادي نلقى دونك غنلقاو 3 في 1 ياك هنايا بلس 3 عندي 1 وناقص 1 فوا موان 1 بلس سي كتساوي صفر. دونك 3 فوا 1 دونك غادي نلقى هنا 3 موان 3 بلس سي كتساوي صفر دونك سي كتساوي صفر. الوغ ا سي ها هو المعادله ديالو غتبقى هي 3 اكس بلس 3 إيكغيك سي لقيتها هي صفر تعطيني هنا صفر. هنايا باين نقسم على 3 تبقى لكم ا سي المعادله ديالو هي اكس بلس إيكغيك كتساوي صفر. نرجع للفوق نرجع لهنا نكتب هنا دونك نخلي على الاشياء المهمه. دونك ا بي لقينا بان ا بي المعادله ديالو هي إيكغيك بلس 1 كتساوي صفر و ا سي المعادله ديالو هي اكس بلس إيكغيك تساوي صفر. وهنا غادي دابا نرجع دونك عندي لا ديستونس نحسبوا لا ديستونس قلنا دو ام. لا ديستونس غادي نحسبوها دو ام من ا بي شنو غتعطينا نبدا ام. خدينا حنا ام هي واحد النقطه ام الاحداثيات ديالها هما اكس إيكغيك معروفينش يعني واحد النقطه كتنتمي لا بيسيكتريس يعني هي اللي غنعوض بها هنايا. ها هي المعادله ها هي العلاقه عندي هنا غادي نلقاو عندنا تما ا هنا عندي ا كتساوي صفر ما كايناش ا هنا في هذا المعادله المستقيم ا بي دونك نلقاو صفر فوا اكس بلس 1 فوا إيكغيك اللي هو الإحداثيات نتاع النقطة ام صافي. هنا كان الإحداثيات النقطة ام وهنايا ا و بي و سي ديال المستقيم بلس عندي سي كتساوي 1 هاي. هنا غندير القيمة المطلقة ديالهم على غاسين كاري ا عندي هنايا صفر او كاري بلس إيكغيك عندي 1 او كاري. دونك غادي نلقاو هذا مشى صفر تلقى القيمة المطلقة ديال إيكغيك بلس 1 على هنايا على 1. La distance de M et à C غادي نلقاوها هي نفس الشيء عندي هنا 1 فوا إكس بلس حتى هنا عندي 1 فوا إيكغيك هنا سي اللي ما عنديش تبقى هنا 0 سور 1 au carré بلس 1 au carré. دونك غادي نلقى لا فالور ابسولو ديال إكس بلس إيكغيك على 1 زائد 1 هي 2 هي غاسين 2. دونك عندي هاد لا ديستونس راه كتساوي هاد لا ديستونس دونك هذا تيساوي هذا. حاجه اخرى عاوتاني مكايناش ندير نعرف بها لاباش عندي هنا لا فالور ابسولي ديال واحد العدد اللي مجهول كندير نعرفو واش موجب او لا سالب. هنا الا مشيتو ما بغيتش نطول عليكم بزاف في الفيديو نعطيكم الفكره. الا مشينا هنا حطينا هاد الاحداثيات هادو ورسمنا بصح هاد المثلثات في وسط المعلم يعني الا خدينا المعلم وحددنا بصح النقاط مثلا هي نديرها لكم ماشي مشكل. هي 1 ناقص 1 هي عندي 1 ناقص 1 تجينا هنا هذه بي عندي هي 4 وناقص 1 بي 4 بي غادي تجينا 4 مع ناقص 1 تجيني هنا هذه بي. وعندي سي ناقص جوج سي عندنا هي ناقص جوج من هنا وجوج هنا. دونك المثلث غادي يجي واعر صافي. هادي انا دور المثلث و اي لا بيسيكتريس غتجيني هنا لا بيسيكتريس غتجينا في هاد البلاصه. هي هنا كنعرفو بان لا بيسيكتريس ولا المنصف تيكون نصف مستقيم ما تيكونش مستقيم غير نصف مستقيم يعني غير من هنا للفوق ما غيهبطش لتحت نهائيا ما غيمشيش لهنا. دونك غادي يبقى غير هنا في الجهه ديال لو بلون كي بوزيتيف هاد الجهه هنا هاد البلاصه كامله اللي عندها اللي كيفرق لي لو بلون هنا هاد اصلا لو روبير تيفرق لي لو بلون على جوج. هاد الجهه اللي عندهم لي زابسيس بوزيتيف وهاد الجهه اللي عندهم لي زابسيس
نيجاتيف، تركزوا على لي زابسيس. دونك هنا غادي يجينا غير في الجهه اللي موجبه صافي، يعني غيجيني لو بلون غير في النصف ديال لو بلون اللي ديجا موجب. دونك لا فالور ابسولو ديال y بلس 1 غتكون يعني y بلس 1 داخل غيكون بوزيتيف، x بلس y داخل حتى هو غادي يكون بوزيتيف. دونك هنايا غادي نقول بان لا فالور ابسولو ديال y بلس 1 غتبقى y بلس 1 لانني عارفه بوزيتيف، لان داك النصف المستقيم غادي يجي غير في الجهه الموجبه من المستوى، ما جاش في الجهه السالبه من المستوى من هنا. دونك هنا غادي نقولوا بان لا فالور ابسولو ديال y بلس 1 كتساوي y بلس 1. اش الا كان نيجاتيف غادي ندير المقابل ديالو، ولا فالور ابسولو ديال x بلس y حتى هي كتساوي x بلس y لانه موجب. هنا ممكن نبرر الاستاذ كار لا demi droite D se trouve à la zone positive du plan P اللي حنا كنخدموا فيه. دونك غادي نلقاو بان y ماشي القيمه المطلقه y sur 1 كتساوي x plus y sur racine 2. دونك غادي نلقاو racine 2 fois y plus 1 كتساوي x plus y. نرد كلشي لهاد الجهه. دونك نلقاو racine 2 fois y plus 1 moins x moins y كتساوي 0. نرجع شويه هنا نمسح باش نقدر نكمل. كنتمنى انه يكون يعني عندكم مفهوم. نرجع نمسح هنا ونكمل لكم. دونك غادي غير ننشر، غادي نلقاو راسين 2 y بلس راسين 2 موان x موان y كتساوي 0. وهنايا انا خصني ضروري انني نعمل، ما يبقاليش بحال هكا. خصني ضروري واحد التعميم نعملو وصافي باش نلقاو المعادله الصحيحه. غادي نلقى موان زيكس. هنا غادي نعمل، هنا عندي غادي نعملو ب y بلس y. غادي نلقاو راسين 2 موان 1 هنايا بلس راسين دو 2 ايكال ا 0. ممكن تخليوها هكا او نضربو غير في ناقص واحد باش من الاحسن هاد اكس يبقى لينا هنا موجب، او تخليوها بحال هكا ماشي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل. هذه المعادله ديال نصف المستقيم. بغينا نضربوها في ناقص واحد ماشي مشكل، تعطينا اكس بلس y 1 موان راسين 2 موان راسين دو 2 ايكال ا 0. دونك هذه هي نصف المعادله، ولكن بشرط ان عندي x بلس 1 x بلس y بلس 1 خصهم يكونوا اعداد موجبه. y بلس 1 خصو يكون اكبر من صفر، وحتى x بلس y بجوج ديالهم خصهم يكونوا اكبر من صفر. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس ان شاء الله، وكنتمنى ان يكون فدتكم في هذا الجزء ديال لو برودوي سكالير. ان شاء الله لا دوزيام فيديو ولا الفيديو اللي جايه في لو برودوي سكالير غتكون على لي زابليكاسيون دو برودوي سكالير. والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه باك تي في ماروك، وتخليونا ان لايك الى عجبكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.